لو عايزه تحفزي كولاجين بشرتك من غير ما تستخدمي ريتينول او اي مشتقات فيتامين الف، يبقى الفيديو ده اكيد ليكي، لاني هعرفك فيه على بديل هايل بيعمل كده وملوش اي علاقه بفيتامين ايه، وطالع ترند جدا الفتره اللي فاتت خصوصا في الروتين الكوري. البيبتايدز عامله هايب كبيره في الروتين الكوري وبصراحه تستحق. عشان كده انا هقارن في الحلقه دي ما بين اشهر 2 بيبتايدز موجودين. اول واحد كوزريكس 6 بيبتايد سكين بوستر سيرم، وتاني واحد جيميسو سنيل ميوسن بلس بيبتايد اسنس. هعرفك ايه الفرق ما بينهم وكمان ايه الانسب ليكي وازاي يكونوا اضافه فعلا هايله للروتين بتاعك. فاللي لسه مش عارفني، انا دكتور ناديه، اعملوا لي سبسكرايب ويلا بينا نبدا. الاول يعني ايه بيبتايدز؟ البيبتايدز دي عباره عن احماض امينيه في شكل سلاسل صغيره، لما بتتجمع مع بعض بتعمل لنا بروتين. طب ايه البروتينات اللي تهمنا؟ طبعا الكولاجين والالاستين والكيراتين، لان هم دول اللي بيكونوا الشعر والجلد والضوافر. البيبتايدز ممكن تتاخد في شكل اقراص زي بالظبط الكولاجين سبلمنتس، وممكن كمان نستخدمها في السكين كير عشان تعمل التغيير اللي انت هتشوفيه معايا خلال الحلقه. وعشان كده هبدأ مع أول نوع وهو الجيميسو سنيل ميوسن بلس بيبتايد اسنس. أول حاجة من اسمه كده هو اسنس، يعني إيه؟ يعني دي خطوة بنستخدمها بعد الغسول والتونر بتاعنا، بتيجي تالت خطوة في الروتين بتاعنا. وجيميسو بقى مختلف لأن جواه 95% سنيل ميوسن أو مخاط الحلزون، وإحنا عرفنا من حلقات قبل كده إن هو من أكتر الحاجات اللي بترطب البشرة بعمق، لأن جواه نسبة عالية جدا من الصوديوم هايلورونيت، غير أصلا الخصائص بتاعة مخاط الحلزون. كمان جواه 5 انواع بيبتايدز هكلمكم عنها بالتفصيل عشان تفهموا الفرق ما بينها وما بين كوزريكس، وتعرفوا انتوا محتاجين اني واحد بالظبط حسب المشكله اللي بشرتكم بتعاني منها. واللذيذ كمان اللي في جيميسو انه جواه ادينوزين والانتوين وبانثينول، ودي مواد فعاله بنستخدمها عشان ترطب البشره بشكل افضل. ايه فايده الاسنس اصلا؟ الاسنس بيساعد البشره ان هي تفضل شكلها صحي ومترطب بشكل كبير، ومفيد جدا لاصحاب البشره الدهنيه والمختلطه المعرضه لظهور الحبوب بالذات. ولو البشره تعرضت لضرر من اي نوع بسبب الشمس، خلال اسبوعين استخدام بتشوفي فرق ملحوظ جدا في الضرر ده، سواء كان اثار او كلف او تصبغ. طبعا مش بيسد المسام وملوش ريحه، والاهم انه بيساعد على تنظيم افراز الدهون بنسبه 38%. تعالوا بقى نتكلم على ال5 بيبتايدز اللي موجودين في جيميسو لان دول المهمين. اول واحد الكوبر تراي بيبتايد، ده بيبتايد او نوع من انواع الاحماض الامينيه اللي بتكون موجوده اصلا في مخاط الحلزون، ولكن بنسبه ضئيله جدا. لما بقى بتضاف من بره بتزود فعاليه السنيل ميوسن، فبالتالي بيحصل 3 حاجات. اول حاجه ترطيب عميق للبشره، تاني حاجه التجاعيد بتقل بشكل كبير، واخيرا طبعا تحفيز الكولاجين. بنتا بيبتايد 4 يعني الماتريكسيل، او ما يعرف بالنسبه لنا ببديل الفيلر، من اكتر البيبتايدز اللي بتزود تحفيز الكولاجين بشكل كبير في بشرتنا. وعشان كده كمان حاطين الجيل الجديد من الماتريكسايل اللي هو ماتريكسايل 300. ده عباره عن نوعين مختلفين من البيبتايدز جوه بعض، فبيساعد على تحفيز الكولاجين بشكل اكبر، وكمان الشد التجاعيد وتقليل علامات الوجه التعبير. واخر بيبتايد في ال5 اللي هو الاسيتايل هيكسا بيبتايد 8، او ما يعرف بالارجينولاين زي ما احنا عارفينه، بديل البوتوكس، اللي بيشتغل زي البوتوكس على ان هو بيمنع النقلات العصبيه من انها توصل للعضله، فبالتالي طول ما انت بتستخدميه علامات الوجه التعبيريه بتكون بتقل بشكل كبير، وكمان بيحفز الكولاجين كويس جدا. طب يا ترى ايه ممكن يخلي كوزريكس مختلف عن جيميسو رغم انهم الاثنين نفس الفكره؟ هما الاثنين بيبتايدز. عايزه اقول لكم ان الاختلاف كبير جدا، خصوصا في انواع البيبتايدز والفوائد اللي بتعملها، وهتشوفوا دوت لما اجي اتكلم على كوزريكس بالتفصيل. ولكن الاول عايزاكي تعملي لايك للفيديو وسبسكرايب للشانل، اوعي تكوني ناسيه القصه دي، وكمان تتابعيني على الانستجرام لاني بنزل كل يوم ريفيوهات تقريبا، وكمان بنزل اسك لو انتوا عايزين تسالوني اي حاجه. والاهم ان احنا فاتحين نظام الاستشارات، ان انا ممكن اعمل لك روتين مخصص ليكي من كل بلاد العالم حسب ايه اللي متوافر عندك وحسب احتياج بشرتك. فلو عايزه تفاصيل اكتر هتلاقيها في صندوق الوصف، وتقدري طبعا تكتبي لي كومنت. كوزريكس 6 بيبتايد سكين بوستنج سيرم، ركزوا قوي في الاسم يا جماعه لان الاسم دوت ليه معاني كتير. اول حاجه هو اسمه سيرم، ولكن فعليا لما بنستخدمه هنلاقي قوامه خفيف جدا زي الاسنس، فبالتالي ترتيبه في الروتين بتاعك هيكون برضو بعد الغسول والتونر. بيعتبروه سكين بوستنج، يعني ايه؟ يعني بيحفز الروتين بتاعك،
ودي حاجه مهمه جدا هفهمها لكم قدام، وهكلمكم على انواع البيبتايدز. ولكن الاول اهم حاجه بالنسبه لي انكم تعرفوا فوائد السيرم ده. كوزريكس 6 بيبتايد سكين بوستنج سيرم ليه 6 فوائد. اول حاجه ترطيب البشره، تاني حاجه بيساعد على التفتيح، وركزوا لي في النقطه دي لان انا هفهمكم ليه. تالت حاجه تحسين ملمس الجلد، زيادة سمك الجلد، وده طبعا بسبب تحفيز الكولاجين وبيبان بعد أول أسبوع استخدام. تقليل كل الرؤوس السوداء والبيضاء، وده مهم كمان. علاج التصبغات في 4 أسابيع، وكمان آثار الحبوب. لو عندك بقع، تجاعيد، تصبغات، احمرار، محتاجة ترطيب، كوزريكس اختيار امثل. مؤخرا في ناس كتير بدا يظهر لها حساسيه من مخاط الحلزون، خصوصا ان احنا مش متعودين عليه. فعايزه اقول لك ان كوزريكس ال6 بيبتايد ما فيهوش مخاط الحلزون، ولكن حاطين جواه صوديوم هيالورونيد بنسبه عاليه، وكمان احماض امينيه مع النياسيناميد. والحلو اللي فيه ان انواع البيبتايدز اللي فيه مختلفه. يعني ايه؟ حاجات عليها دراسات جديده وكتيره، وعشان كده فوائدها تعتبر مختلفه تماما عن اي بيبتايدز تانيه. اول بيبتايد اسمه SH بولي بيبتايد 1 to 1 او ما يعرف باسم هاماكول، ودوت بيبتايد الدراسات عليه جديده وكتيره على ان هو محفز جيد جدا للكولاجين. طبعا تاني بيبتايد مش هينسوه وهو الكابر تراي بيبتايد اللي برضو كان موجود في جوميسو وبيحفز الكولاجين بشكل كبير جدا. سين اكيد ده نوع جديد من البيبتايدز، يعتبر الجنريشن الجديد للارجرلاين. هم برضو ما نسيوش يحطوا ارجرلاين، يعني الاثنين موجودين عشان يحفزوا الكولاجين بشكل كبير ويضيعوا علامات الوجه التعبيريه، وبرضو زي ما قلنا يكون بديل للبوتوكس. والبيبتايد العبقري من وجهه نظري هو الاوليجو بيبتايد 68، لان هو البيبتايد الجديد اللي بيفتح لون البشره ويساعد على توحيد اي تصبغات فيها خلال 4 أسابيع من الاستخدام. عشان كده قلت لكم ركزوا لي قوي في ان كوزريكس بيساعد على التفتيح وتوحيد لون البشره، مختلف تماما. واخر بيبتايد في ال6 هو البالميتويل تراي بيبتايد 8 او ما يعرف باسم نوتروزين. ده بيساعد على علاج تضرر حاجز البشره بشكل كبير، وكمان بيخلي البشره مترطبه جدا، وبيحفز برضو انتاج الكولاجين. ينفع نستخدمه مع ايه ومناسب لمين يا نودي؟ خلينا نركز في الاسم زي ما قلت لكم، هو اسمه سكين بوستنج. هل ينفع نستخدمه لوحده؟ لا. ليه؟ لان هو بيبوست الروتين بتاعك، يعني بيخلي الروتين بتاعك فعاليته اكتر. ولكن لو استخدمتيه لوحده مش هتلاقي الفعاليه اللي انت مستنياها. يعني من الاخر محتاجه تستخدمي بعده سيرمز تانية حسب الكونسيرن بتاع بشرتك او حسب المشكله اللي بشرتك بتعاني منها. وهو مناسب لكل انواع البشره، بس لو انت بقى عايزه تستخدميه صح انا هقولك تستخدميه مع ايه. لو بتدوري على تجديد وترطيب في البشره طبعا هتستخدميه مع السنيل ميوسن، وطبعا ما يكونش عندك حساسيه. تاني حاجه لو عايزه تفتيح ونضاره للتصبغات هتستخدميه مع فيتامين سي. اما بقى لو عايزه علاج للتجاعيد اكيد طبعا هتخلطيه مع الريتينول. والتحسين شكل وجوده حاجز البشره اكيد مع الهيالورونيك اسيد. اما بقى لو بتعاني من الحبوب طبعا هتستخدميه مع النياسيناميد. ونيجي بقى لاهم سؤال في الحلقه، نختار مين يا نودي؟ رغم ان انتوا ممكن تكونوا فهمتوا يعني، بس خليني برضه اشرح لكم حاجه. الاسنس حجمه مختلف عن حجم السيرم، يعني كوزريكس 140 مللي وجوميسو 150 مللي، وارخص كتير من السيرمز اللي بتكون 30 و50 مللي بشكل كبير. طب هل فوائدهم زي بعض؟ خلينا نقول ان التركيزات في السيرمز طبعا بتكون اعلى، فبالتالي عشان كده هو اغلى. لكن الاسنس خطوه مهمه جدا بتفيد البشره وبتبوست الروتين زي ما اتكلمنا خلال الكوزريكس. اللي عاجبني فيه انه مش معتمد على بيبتايدز بتساعد على علاج التجاعيد وتحفيز الكولاجين بس، لا كمان في ميكس اعلى كتير من جوميسو عشان في حاجات بتفتح البشره وتوحد لونها وتضيع التصبغات، وكمان ليه علاج فعال للندبات او لاثار. جوميسو بالنسبه لي هو مخاط حلزون سنيل ميوسن ومتضاف عليه بيبتايدز مش العكس. كوزريكس بيبتايد مركزه، فبالتالي لو انت عندك اي حساسيه من مخاط الحلزون تقدري تستخدمي كوزريكس بمنتهى الامان. اما جوميسو بالنسبه لي برده ما يفرقش كتير عن كوزريكس سنيل ميوسن، ولو عايزين مقارنه برده ما بين الاثنين قولوا لي في الكومنتس. يا رب الحلقه تكون عجبتكم، ما تنسونيش في اللايك والسبسكرايب والشير، واكتبوا لي في الكومنتس لو انتوا عايزيني اشرح اي برودكت من البرودكتس اللي موجوده حاليا، وان شاء الله مش هغيب عليكم كتير زي ما عملت المره اللي فاتت. وهسيبكم دلوقتي مع شويه حلقات حلوه كده عن المنتجات الكوريه.